فعلا من قلب بغداد الحبيبة. اليوم تجربتنا مختلفة و vlog مختلف. احب التجارب، مكانات شعبية واكل طيب. طبعا انا هذا المكان رايح له اكثر من 3 مرات وهي المرة الرابعة. شلونكم يابا؟ ابو كرار الله يساعدك. الله يحفظك. يابا قالوا خوش تبيع كباب. ان شاء الله. متاكد؟ نعم. لا لا لا، هنا النظام يختلف يقولون يابا. شباب ايش تاكلون؟ تكه وكباب، شيش. تكه وكباب، شيش بشيش. لازم انت تثرم وانت تخلي كله بيدك، تخدم نفسك بنفسك. يلا خلينا نرتب انا وياك. طبعا هنا الخدمة اخدم نفسك بنفسك، انت تسوي الشيش مال الطماطم. هسه وين نروح؟ نط الشياش لمن؟ لاخونا. صار اليوم انا اليوم راح اخدم نفسي بنفسي، دائما الطماطم خلوها بالاخير، والمعاليك والسلايط والهالسوالف هنا خلوها. يلا عين ابو البصل، وين البصل؟ عاشت ايدك، انا ايش عندي هنا في السالفة حلوة، اخذ من انا ماعون. غسله محترمه، لكن نظفها، والسكينة هماتين لازم نظيفة. بسم الله الرحمن الرحيم. خلي الشاش، هاي غراضنا جاهزة، وش قد ما تاخذ صمون عادي، وش قد ما تاخذ طماطم عادي، وصار نفس الحالة. ابو كرار الله يساعدك. الله يسلمك. صار لك ايش قد بهالمهنه؟ صار لي تقريبا من 2009. صراحة انا اول ما جيتك قلت لك اخذ كمية صمون، اخذ 7 صمونات بالشقه، ايه. انت عبالك صدق، فقلت لك قد ما تريد تاخذ اخذ. اخذ وفعلا تاخذ ايش قد ما تريد. زين الشيش بيش؟ الشيش ب 2.5. ب 2.5 والتكه؟ نفس الشيء. ب 2.5 هماتين. لفه تاخذ ماعون، تاخذ سفري ب 2.5. ب 2.5. 3 صمونات، مي بارد، ليمون، طماطم شوي، خضورات، بصل. الطماطم قدامك، البصل قدامك، كل شيء قدامك. نفسك بنفسك. اخدم نفسك بنفسك، انت عليك الشيء تطي بس. نعم. هذا الماعون غسلتين، هذا ايه. زين شنو النكهة الطيبة اللي تخليها بالكباب؟ يعني اكو نكهة كلش طيبة. الكباب هذا بس خفايف مال غنم، بس تحتاني، هو بس تحتاني، والافخاذ اقطعهن واثرمهن. حلو. والمعلاق وشلاوي وقلب، وعندنا تكه دجاج spicy، وعندنا كباب. زين هذا الرجال ممكن اعرفك عمو صار لك ايش قد تاكل هنا؟ صراحة. صار لي سنتين. شو رايك بيه؟ اكل طيب. لا والله انا هسه ما اعرفك. لا لا ترى هاي رابع مرة اجي اكل هنا، لهالسبب سالتك. اكل طيب، نفسيته طيب. زين انت منين؟ من بغداد مو؟ حتى محافظات يجي ياكلون يمك؟ نعم. منين اكثر شيء؟ بصره. من البصرة؟ بس مو اغلب اللي احسه. لا لا مو انه بس الخفايف مال الغنم فيصير سمين. هذا ترتيبنا الصمون العراقي الاصيل. عاد اخذ كمية؟ جيب 18 وحده. هاي الوجبة مالتنا حاليا، هم بس طان الشاشة والباقي كله احنا سويناه. هسه خلينا نجرب التكه وياكم، التكه العراقية الاصيلة معقولة شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. رهيب. هذا الفلفل الله صلخه صلخ بداية، طبعا ايدي مغسوله كاملة شباب بدون تعليقات سلبية، okay؟ ترى ما حاطر حلقك، حاطر حلقي اني. قطع البصل. هسه كملنا احنا تقطيع، ملح حيمشي شباب. الله رهيب. هذا الشيش بالليل يابا، خذوا اياه تكه هنا صدق حلقوم. هذا العوازه يابا. تكه انطيها 9 من 10 نهاية العالم. هسه نجرب الكباب، الكباب بدون ما اذوقه لان ضايقه قبل صدق 9 من 10. طبعا نزلت عوازه، كباب ما ينشبع منه نهائيا، اقسم بالله. يعني انا اقول لك نصيحة مني لك، لا تتغدى، لا تتعشى، تجي بوجهك هنا الساعة 2 تضرب وجبة دخيلك يا الله. اول لفه عالمية والله. نزلت كباب مرة ثانية على مود تستطعم بالكباب اللي هو مسويه. شيش كباب وشيش تكه، انه بعدين واحد هيك. مو؟ كرزته مثل ما انا سويت. تكريز، رزون تكريزه. لازم هسه نروح نشرب شاي، والشاي هنا ما حيجيب لك اياه، لازم احنا نروح نصب شاي. ناخذ استكان. ترقت. ويلي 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 ويلي. والشاي عراقي اصيل، والشيش يا هذا على فخر حاليا، لا جبت لك شاي ولا بطيخ، هو يخدم نفسه بنفسه. شو رايك بالاجواء علاوي بهيك مكان؟ يعني الرجال صار لي سنة تقريبا، بين فترة وفترة اجي. شنو شباب الوقفة العراقية الاصيلة هيك اخاوي؟ ايه طبعا الاجواء عشناها حلوة يا محيدر، اكل كان رهيب، 2 ب 9 الصبح يرجع، بس تحياتي لكم من قلب بغداد الحبيبة. اهلا.